يا صباح الجمال على المتابعين الجمال. هنعمل مع بعض النهارده سناك صحي مش هتجوعي بعده تاني، بمكونين 2 وبس، خطير في الشبع وسعراته منخفضة جدا، يعني تقدري تاكلي اكتر من قطعة من غير ما ضميرك يأنبك. طريقة التحضير مفيش ابسط واسهل من كده، والطعم يجنن. كالعادة هقول لكم على بدائل كتير قوي للمكونين اللي عملت منهم الوصفة. ما تنسوش حبايبي اللايك اللي بيشجعني ويدعمني، وشيروا الفيديو لاصحابكم وعيلتكم، ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. المكونين اللي محتاجاهم هما الاتنين دول بس. اول حاجه معايا موزه. كل ما كان الموز مستوي في الوصفه هيبقى احلى، لانه بيكون السكر بتاعه اعلى. يعني لو عندك موز شايلاه في الفريزر هينفع قوي معانا في الوصفه دي. وتاني مكون معايا هو حبوب الشوفان الكامله. ممكن تستخدمي اللي هي العاديه، وممكن تستخدمي اللي هي جلوتين فري، والاتنين متوفرين في السوبر ماركت. واحنا بنشتغل مع بعض دلوقتي هقول لكم على بدائل للموز ولحبوب الشوفان. اول خطوه بقى هاخد المطحنه بتاعتي كده، اطحن فيها حبوب الشوفان دي، احولها لقوام زي الدقيق. كمية الشوفان اللي هنستخدمها دي بتتوقف على حسب حجم الموزة، كبيرة ولا متوسطة ولا صغيرة، فهنشوف مع بعض. وده بيكون شكلهم. مش لازم نطحنهم طحن ناعم جدا نحولهم لدقيق قوي، بس مجرد ان هما يكون سهل ان هما يختلطوا مع الموزة. وطحنت شوية كمان بالشكل ده. الخطوة التانية معايا دلوقتي هاخد الموزة اللي معايا ونبدأ مع بعض نهرسها بالهراسة او بالشوكة او بالهاند بلندر، بأي طريقة. المهم ان احنا ننعمها على قد ما نقدر، ما يكونش فيها كده تكتلات وقطع من الموز. بديل للموزة في الوصفة كمان ممكن تستخدمي بطاطا مشوية او بطاطا مسلوقة، وتبتدي برضو تهرسيها حلو جدا. شايفين كده معايا يا جماعة؟ انا هرست الموزة حلو جدا بالهاند بلندر لغاية لما نعمت قوي. دلوقتي هنزل عليها بالشوفان اللي طحناه مع بعض تدريجي شوية في شوية كده. واحنا بقى بنخلط المكونين في بعض بالشكل ده هقول لكم على البدائل. بديل لدقيق الشوفان ممكن تستخدمي دقيق اللوز. ممكن كمان تستخدمي اي نوع مكسرات متوفر عندك في البيت، اطحنيه واستخدميه برضو كبديل للشوفان. ممكن جدا حبوب السمسم برضو تطحنيها وتستخدميها. ممكن جوز الهند المبشور. يعني كل دي بدائل، وتقريبا كلها بدائل اصلا برضو خالية من الجلوتين. شايفين؟ بننزل تدريجي كده لغايه لما تشكل معانا عجينه نقدر ان احنا نشكلها. انا حابه بصراحه يكون بالكاكاو، فعشان كده ضفت حاجه بسيطه اهو من الكاكاو كمان، لكن دي خطوه طبعا اختياريه. لسه طبعا القوام خفيف قوي. هزود تاني شوفان، ازود رشه كمان من الكاكاو لان اللون كده يعني مش عاجبني بصراحه. الموضوع سهل جدا، عايزه اقول لكم ممكن اي حد يعمله، حتى لو مالكيش حتى في الحلويات والمطبخ وكده، برضه هو سهل جدا. هي كده ابتدت تشكل معايا عجينه، حتى واضح في الكاميرا جدا القوام ابتدى يتقل. شايفين؟ ابتدى يتقل عن الاول. هنزل برشه بسيطه جدا من البيكنج باودر، ودي برضو خطوه اختياريه زيها زي الكاكاو، مش حابه تضيفيها بلاش. وفي الخطوه دي كمان ممكن تدوقي الخليط وتشوفي انت حابه السكر بتاعه الهادي كده، اللي هو السكر الطبيعي اللي موجود في الموز، حابه يكون كده بالشكل ده، ولا عايزه تزودي مثلا تحليه لسكر دايت. لبست بقى كده جلافز في ايدي، وبمسحه بس كده من الزيت علشان اجمع العجينه، ان خلاص هي مش محتاجه تاني دقيق. بصوا هي شكلت عجينه ازاي، مش محتاجه دقيق تاني خلاص. فالموضوع ما فيهوش اي صعوبه، زي ما انتوا شايفين اي حد يقدر ينفذ الوصفه. هاخد بقى للتشكيل كده قطع، وطبعا كل ما كانت القطعه صغيره بيكون احلى. انا عن نفسي بحب كده، لان في النهايه دي وصفه صحيه. يعني كل ما عملنا الحجم بتاعها صغير ونقدر ناكل بدل القطعة 2 بيكون احلى. وبصبعي عامل لها كده في النص فجوة، فعشان كده لازم تكونوا دهنين ايديكوا. الفجوة دي بقى اللي انا هحط فيها في النهاية ايا كان انت عايز تحشي ايه، زبدة فول سوداني، مربى لايت، شوكليت، اي حاجة عايز تحطيها هتحطيها بقى في الفجوة دي في النهاية. هرصها بقى زي ما هي كده جميلة في الصينية اللي مدهونة بمسحة من الزيت. تعالوا نعمل مع بعض واحدة كمان. هاخد كمية كده من العجينة، اكورها ما بين ايدي كده، بعدين اديها ضغطة في النص كده، شايفين؟ وارصها في الصينية. هدخلهم دلوقتي الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الوسطاني. استنوني لما يطلعوا اقول لكم تفاصيل التسوية. وده بيكون الشكل النهائي. ده شكلها. قعدت معايا في التسوية حوالي
10 دقايق. اول لما اخدت لون ذهبي من تحت بالشكل ده طفيت الفرن وفتحت الشوايه لمده لحظات علشان بس كمان السطح بتاعها من هنا ينشف وما يبقاش طري. بس كده. طيب انا حابه ان انا اديهم لمعه كده بسيطه من فوق الوش. عندي نوع مربى مشمش، هاخد كده من مربى المشمش اديها لمعه بسيطه من فوق الوش. وكالعاده زي ما بقول لكم كل فيديو انتوا مش مضطرين ابدا تعملوا زيي، انا بعمل كده معاكم علشان التصوير والحاجه تطلع معاكم في الاضاءه احلى حاجه يعني. بعد ما عملتهم كلهم كده من الاطراف بالمربى بشوكولاته في الفتحه اللي في النص مع لمعه المربى اللي عملتها من بره. طبعا دي شوكولاته دار. شوفوا شكلها جميل ازاي في النهايه، ما خدتش وقت خالص، طعمها كمان خطير وخفيفة جدا. بالنسبة للسعرات الحرارية هو طلع معايا حوالي 11 قطعة. تقدري على فكرة تطلعي عدد اكتر كمان وتشكلي القطعة الواحدة اقل حجما كمان من اللي انا عاملاها. انا كده بالنسبة لي سعرات القطعة الواحدة هتوصل ل50 سعر حراري. طبعا هي سعرات منخفضة جدا. سناك ممتاز، ممكن تاكلي من قطعة ل3 قطع جنب كوباية القهوة بتاعتك او الشاي في وجبة سناك كده مشبع قوي حقيقي. تستهونيش بال3 قطع اللي هتاكليها دي في وجبة سناك مع مشروب. سناك جبار من الاخر. لو عندكم موزة وشوية شوفان او اي نوع من انواع البدائل اللي قلتها لكم في الفيديو مستنياكم تجربوا الوصفة وترجعوا تقولوا لي رأيكم في الكومنتات. واسمحوا لي دلوقتي هعرض عليكم من احلى وصفات كيكات الشوفان اللي قدمتها في القناه، وهي كيكه الشوفان بجوز الهند. كانت طالعه هشه جدا واسفنجيه وكل اللي دقها ما صدقش ان هي اصلا مصنوعه او معموله من الشوفان. كمان عملت لها تزيين بسيط كده بشوكولاته الدهن الصحيه اللي عملتها معاكم في القناه، ودي شوكولاته اقتصاديه من غير ولا مكعب واحد من الشوكولاته ومن غير اي نوع من انواع المكسرات، بنفس كده قوام شوكولاته نوتيلا اذا ما كانتش احلى كمان. شايفين جمال الشوكولاته يا جماعه وشايفين جمال الكيك وهشاشته من جوه. هسيب لكم لينك الطريقتين دول تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف اكتبي لي بس في الكومنتات عايزه مثلا طريقه شوكولاته نوتيلا الصحيه، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامه.